وجوني يحاكي ريب المدون وكان موت أنيسا. انت ماشي مأجور شباب مأجور انت ماشي ساكن طول السنين. موسى بين السجون يحاكي قيب المنون وكان الموت أنيسا إليه طول السنين مغيب كابت البلاء وفارق الثور والحياة وقد أنا رب لا مفي سجون بالصوم والصلاة مغيب كابت البلاء فارق النور والحياة وقد أنا رب العام في سجون بالصوم والصلاة فسبحان الله نور من الظلمات تولى طواميس السجن شاعا فما غير الله يعبد فسبحان الله نور من الظلمات تولى فما غير الله يعبد فكفه في القيود للسماء بالذكر ترفع ووجهه بعد سجدة طويلة كان يخشع ووجهه بعد سجدة طويلة كان يخشع هو المحروم أم نحن حرمنا دراما أخال الفيد لم يمنعه يوما بأن يرفع كفاه إلى الله فلو أثقاله اليوم وأعيا ستومي بدعف الشوق عينا فلو أثقاله يوما وأعيا ستومي بدعف الشوق عينا أرى صبرا حنا وقال ما جنى لما قد سوجنا وما أذنب أرى الديجور في ضياه يكتفي ألا وأس فيه ألم يتعب أرى صبرا حنا وقال ما جنى لما قد سجنا وما أذنب أرى الديجور في ضياه يكتفي
أنا وأسفي ألم يتعب هو المسرور والسدر نحارا فمنه لم يرى إلا الطهارة خفت عين المساوى وحلم وعامل رتبة السجن أبو موسى ألهمت قدران ذكرى وللأقياد قد أعطى وقارا غفت عين المساء الصبح لما وعى من عتمة السجن استنارا ولو شاء انتقام ولكن قد رحم وللغيظ كظم هو الكاظم على الله اتكل ولله ابتهل وبالله انشغل هو الكاظم ولو شاء انتقم ولكن قد رحم وللغيظ كظم هو الكاظم على الله اتكل ولله ابتهل وبالله انشغل هو الكاظم عجب السجان عجيب السجان وله يعجب تهمة المولى هي لم يذنب عجيب السجان وله يعجب تهمة المولى هي لم يذنب ليس من منجا ليس من مهرب ما ترى هذا من ترى هذا ولمن ينسب من ترى أعطاه من ترى أعطاه من بالسجن قاه من ترى أحيا لوحين وسط المقابر من ترى أعطاه قلبان بالسجن قاه من ترى أحيا لوحين وسط المقابر عجيب السجان وله يعجب هي لم يذنب ليس من منجا ليس من مهرب من ترى هذا ولمن ينسب من ترى أعطاه قلبا بالسجن قاهر من ترى أحيا للحين وسط المقابر هو تأويل القول في القرآن وإلى داود الحديد لان خسئ السجان خسئ السجان إن موسى حرية الأوطان خسئ السجان خسئ السجان إن موسى حرية الأوطان هو تأويل الحق في القرآن هو إلى داود الحديد لان خسئ السجان خسئ السجان إن موسى حرية الأوطان هو موسى وبرهين تيجور أشرا كان والحق معه هو موسى وبرهين تيجور أشراق كان والحق معه وهو مع الحق وهو مع الحق وهو مع الحق اللهم فك أسرانا يا الله
شهدينا يا الله، شافي مرضانا يا الله وجرحانا يا الله. اللهم انتقم لنا ممن ظلمنا وبغى علينا، ممن هدم مساجدنا. سجين